بسم الله الرحمن الرحيم. خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل، مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل، سوء أعمال كثير زاد طاعاتي قليل. منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو، منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل. ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم. إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل. عافني من كل داء واقض عني حاجاتي. إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل. قل لنار أبردي يا رب في حقي كما قلت قلنا يا نار كوني أنت في الحق الخليل. قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا تعد، فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل. هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف، ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل. أنت كافي أنت وافي في مهمات الأمور، أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل. رب هب لي كنز فضل أنت وهاب الرحيم. أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل. أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح، أنت يا صديق عاص تب إلى المولى الجميل. أنت يا صديق عاص تب إلى المولى